شاء الله تكونوا بألف خير وأنت تشوفوا هذا الفيديو. طبعا الفيديو اليوم بلعب روبلوكس دوس مي، وبوريكم البيتات أو الحيوانات اللي عندي. يلا تسوون لايك، يلا خليكم على المقطع. يلا نبدأ. أول بيت عندي هو هذا سابوريس بروبوكس، وبالهالوين اللي فات، تحديث الهالوين اللي فات. شوفوا حب بسميه ابو تالتريوس. المهم هو مطقمه معاه. المهم احبه كثير. وعندي فوسيل ايج، عندي منها 6. هذا هو، شوفوا. وطبعا تحديث الأحفوريات، بدت الأحفوريات راحت. وهذا الجولدن رات فور جراوند وليجندري كثير حلو. وكمان رايت لحظة أركبه، لحظة انزل الشاشة. طيب لحظة اوكي كذا. شوفوا لابس نظارات وعنده حقيبة كثير كيوت، كثير أحبه. وعندي مثل أوكس في تحديث الصين، إجا من تحديث الصين هو ليجندري. وعندي أوشن إيج لسه ما فتحتها، وإن شاء الله بسوي معاكم وأنا قاعدة أفتحها. وعندي لحظة سنو أول من تحديث الكريسماس اللي فات. وعندي هذا اليونيكورن كثير حلوة، اسمها إيميلي. بدي أسألكم، ما أدري إذا شربها هذا المشروب الركوب ولا لا. ما أدري والله. مرة ما أدري إيش، ما أدري إذا أشربها ولا لا. عندي ألبينو بات ألترا رير، وهو كان في تحديث الهالوين. وهو يعني ليجندري، مو ليجندري بس يعني ألترا رير. المهم وعندي بي اللي هي نحلة، كمان ألترا رير عادية ما تسوي شيء، وهي نيوبون. وعندي اسمه دينونيشوس، اسمه زاب. هذا شكله ونيوبون. وعندي كمان فروغ، شوفوا شكله اسمه مرة طويل. وعندي فروغ ألترا رير، هذا هو أخضر وكثير حلو. وعندي غاس باني، شوفوا من تحديث الهالوين اللي فات. شوفوا. وعندي جينجر كات ألترا رير، شوفوا. طيب هذا هو. وعندي كوالا ألترا رير كمان اسمها بيلا. وعندي اسمه لونر اوكس كمان ألترا رير. وطبعا يعني انتم بتشوفون، يعني مثل ما تشوفون. عندي كمان سابرتوث اسمه فالنتاينز، انا مسميته فالنتاينز. وعندي شيبا إينو ألترا رير، هذا هو. وعندي سلوث فلاي وايلد كثير أحبه. ولبسته يعني تحديث البيض ذاك حق الأرانب وكذا. المهم هذا هو بالفلاي، وهذا الشكل بالرايد. شوفوا كثير حلو. وعندي ستار فيش ألترا رير. واحدة أحط الكاميرا كذا، قولي هاي يا ستار فيش كيوت. وعندي توكان ألترا رير، شوفوا واحدة تتحرك. اوكي هذا هو. او ماي جاد. اوكي ليش عم يتبعني ليش؟ اوكي مكان. وعندي يتي ألترا رير، هذا شكله. اوكي وعندي أستراليان كاربي رير،
وعندي هذا شوفوا سميتها جيجي، المهم زمان سميتها جيجي ما عليكم. وعندي بيفر ويا رحت وين؟ اوكي هذا هو البيفر شوفوا. اوكي نيربون. وعندي باني وعندي ايمي ويا وعندي ايش اسمه مونكي رار. وعندي ماسك اوكس رير كمان. وعندي 4 من اوكس من تحديث الصين هو رير بسوي منه نيون. وعندي رابت اللي منه 2 وعندي كمان هو رار. وعندي شو اسمه هذا شو اسمه رات كمان رار. وعندي هذا أعطته لي صديقتي مجاني وهو فلاي. وعندي من 2 oh my god. وعندي ماموث وولي ماموث ويا هذا هو. وعندي باتش كمان وشوكولات لابرادور ما سقط ودينجو ودولفين وفينيكس فوكس وبيما عندي من 4 وبسوي منه نيون. وعندي سنومان وعندي بانديكوت وعندي 2 توب بفالو. وعندي 1 2 3 4 عندي 6 من كات. وعندي 3 كراكد ايج. وعندي نيون هذا شكله كثير حلو ويا. وعندي كمان شو اسمه 5 لازم لي 1 3 4 5 3 4 عندي 6 ومنه ولازم لي 1. وعندي اوتر كومون وعندي جراوند سلوث وعندي اوتر نيون شوفوا هذا شكله كثير حلو ويا. هذه هي البتات حقي. راح اخذ هذا ابو تالتريوس كثير حلو. المهم هيك كان فيديو. ما تنسون لايك سبسكرايب واتمنى يعجبكم الفيديو. سو يلا باي ودعموني بليز احبكم باي.